صحة فطوركم. فطورك شوشو. سميرك. شوشو، ça va شويه؟ Bien، لاباس؟ لاباس الحمد لله. شوشو، ما remarquيتش بلي بعدوني عليك؟ ماني نشوف، هذا هي هشام، هذا هي هشام. هذيك عباية تخرب منهم. شوشو. واخويا. اسمع، البارحة هشام يكملوا من بعد عندي. لا لا عليه. ما يعرفش les sentiments. سقسيتنا احنا كاع على الانتقاد، est-ce que تقبلوا الانتقاد منا؟ شوشو ثاني عنده حكاية مع الانتقاد، تقبل الانتقاد انت ولا؟ انا نقبل الانتقاد، بصح ما نبغيش واحد كيقول لي ما تضحكش خويا. يقول لي ما تضحكش. هذاكم انا déjà شفتوا les commentaires برا، واحد يقول لك راك تجري بزاف، واحد يقول لك نور الدين مرسلي. هذا انتقاد تاع sport خويا، انا نمثل ولا انتقاد ثاني. كاين واحد الممثلين، انا نعرف واحد الممثل في حياته لعب figurant في مسلسل، وال rôle تاعه لعب poteau تاع ضوء. جا عندي قال لي خويا قتلوني بالانتقاد، وانت عشان انتقاد قالوا لك مسلسل ما شعل الضوء ولا شيء. هذاكم في اوروبا يقرأ قادر، وعندي واحد صاحبي في اوروبا قرا 9 سنين على النقد. ايوه طول، باه جا عنده قال له شاك تقرا انت؟ قال له طولت هذه القراية. قال له بويا رانا نقرا النقد الهدام والنقد البناء. قال له انت تبالي راك تقرا maçon. حط من المشاعر direct. سيد غدوه حل طابله تاع دخان وقاعد يبيع على روحه. انا الموضوع تاعي تاع اليوم اللي هو الوحم. ايه. ها هي درا واش على به؟ الوحم اليوم هشام. واش به الوحم؟ الوحم احنا عندنا الجزائريين، المراة الجزائرية كي توحموا كاع. نسيت انت على بالي، معليش انا نفكرك. وش بها المرأة الجزائرية؟ تاع les chroniqueurs تاعنا كي تشوف، خاطر كاين انسان كي تشوفه تفهم هكا تجيك واحد النظرة. ايه ديما. هذه لما هذه تجي الاولى خويا، راك راجع الدور الصابرين. لا لا، راك سابق، راك سابق. سقسيه سقسيه. Normalement انت تسقسيني. كي تهضري على الوحم تقول لي كل واحد كي تشوفوا تعرفي مع واش تحمد، ونقول لك فلان على واش. اعزائي المشاهدين، ماش خادمينها. لا. ماش خادمينها. يلا تفضل. خليها. ولا كاين انسان كي تشوفه في ال visage تاعه، هذه خاطر وحم، بعد نقولوا الوحم. في ال visage تاعه تعرفه هو شي يبغي. كاين واحد الناس كي تشوفه في وجهه تعرفه بلي عنده style تاع يبغي يركب في البيس، يقول لك بالبيس والله اليوم ركبت في البيس. كاين انسان اللي كي تشوفه عنده problème تاع كواغد كاع، والله لا خاصني ديك الورقة، في وجهه تقراها فيه باين، يجي باين خويا. وكاين هذوك اللي كي تشوفه عنده style تاع pharmacie، déjà تلقى فيه ريحه تاع les pharmacies، يموت على ال pharmacie، paracétamol والدواء وكاع. يا خويا لازم placer هذه. الوحم صح، معليش نسقسيك دقيقه. طيب نسقسيك شو نسقسيك، تما انت كي تشوف انسان تحس à peu près على ما على واش توحمد. هكا. صح، كي تشوف سعاد ويبي ما على واش توحمد؟ سعاد، اصبر اصبر. سعاد انا تبان لي كي بغات توحمها ما فهمتش على واش توحم، على بها خرجت ما تفهمنيش كاع انا. طيب موح خساني، كي تشوف هكذا في موح خساني هكذا كي تشوفه واش تبان لك؟ موح خليه التالي. خليه التالي. واعرة هذه. ايمان نوال، كي تشوف ايمان نوال واش تبان لك؟ ايمان تبان لي توحمت على vachette تاع مفاتيح، دي شحال. انا اللي نحبك شوشو. Déjà على بالك اليوم ال sac تاعها لقيت حزمه تاع مفاتيح. اسمع، سمير مستر اكس، تشوفوا في رايك ما على واش توحمت؟ توحمت على jumelles، على بالي يبغي ال zoom خويا. هذاك سمير قادر كاع من زاد critique عم دار لهم سيناريو على الحمد، عجباش الحال. طيب الياس نجيمي. الياس بالي كتسمع موسيقى بزاف. لا، توحمت على السيدة ام كلثوم في سنوات الثمانينات. الياس بالي توحمت على عبد الحليم حافظ، عليها جاي حافظ كلش. في ال noir et blanc. هذاك الياس عنده ذاكره كبيرة بزاف، رابح درياسه عندها واحد الغناء هو ونساه اللي غناه، الياس مازال يدير لنا hommage. شيخ شيوخ. شيخ بكري ما كانش عندهم الوقت باش توحموا، ما توحموش. خفت منه. لا. وخساني راحوا. لا لا وحبيبنا. اسمه خساني. بالواحد محمد تبان لي c'est-à-dire خاف خاف. شوف محمد، انا نقول لك الشاب حميد الزهواني، محمد كوكتيل تاعو حمو صايب، محمد غير على les stars بروحه هو خرج star، باش ما تقولش من بعد. لا لا خاطر. هذا في اللغة العربية يسمى تملق. وهذا ما فهمتهاش، بعد قولها لي بلون. من بعد هذه justement هذه فيها اللغة اللي ما نقدروش نديروها في الدراما في الاعمال تاعنا، تقال برا. هشام انا تبان لي توحمت على سعدان، فيها خير فيها خير، توحمت على سعدان. دقيقة دقيقة. وفي رايك ما تشوشو على واش توحمت؟ انا تبان لي خويا جاو تيليشارجوني connexion كملت فوتوني بالشريط وصاير. هذاك ال sujet تاعنا تاع الوحم. انا دول ايامات مرتي قعدت توحمني على صوالح bizarres. déjà توحمت لي على السميد، كنت وحمت لي على ال diamant قادر نلقاه، انا السميد راهو وين نلقاه. غير خرجت برا تلاقيت واحد صاحبي الياس مالك خويا، انا غير نضحك معاك درك العملية تاعي بالظهر. الياس خبطني بحبه تاع ما عجبتني. لا لا الياس تاع شي يكتب عليك publication في الفيس. مازال ما والفش بلاصتو مازال ما والفهاش. الياس عباك والله كي تشوفها في visage عنده style هذوك اللي يديروا كتوبة ويديروا لامبه تاع ضو فوقهم كاع النهار يخرب كيما. كي خرجت لقيت صاحبي قال لي على بالك، قال لي انا مرتي توحمت لي على محرز. قلت خويا محرز قادر تجيبها، قلت انا السمين من يجيبها لها دروك. عباكم انا ما على خويا توحمت على الرملة، وعلى اختي توحمت على السيمه. خويا قال لي خويا راني دايم راه ولا مقاول هذا توحم لي على صوالح تاع البني. وانا مرتي قاعد توحم لي على صوالح bizarres. النهار الاول توحمت لي على الخرشف، نهار الزاوج على النعناع، نهار الثالث على السلق، نهار الرابع طلق قلت لها روحي تسترحي وحدك، انت قاعد توحمي لي غير على الشيخ. يا الشيخ كي ديتها عند الطبيب قال لي راك sûr هذه عندها زيادة، قلت له قال لي خويا راك تبان لي راك جالسها العيد الكبير هذه باش تعيدوا راك ليا غير الحشيش. عبالك الاولاد كيزيدوا كاع يقولوا مغ وغ، انا ولدي كي قاعد يزيد يقول لهم باع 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 normal خويا غير الحشيش. انا شفت وحده قوريه زيدت normal، رفدت ولدها وخرجت normal. انا مرتي نهار اللي زيدت قبل ما تزيد 3 mois وهي في السبيطار، كي جات خارجه الطبيب قال لي تبان لي نزيدوها 4 jours ولا، قال لي parce que راها تمشى زوج خطاوي وتعيا. قلت اخويا حسبها الشاب يلاه هذه على الشيطان. شكرا هذا هو. شكرا شوشو، برافو. شوشو.